عينك هتتعود عليها. ممكن الانسان ياكلها عادي. يا عم ده انا ده بطني بتوجعني ابقى اشوف. خش بقى. نجيب العيش على طول ونخلص بقى. على عيش تجيبهولي. فين؟ العيش هنا. بص اه 8 ريال. 8 يمين ونص. التاني عنده ب 6. عشان ناكل زي امبارح. نجيب من عند ابو ستة ده ماشي. يلا يلا بقى يلا مش لاقيين خلاص يعني. هي كده الفيلم ده. نزلت الخنزير بتاع النهارده خلص. ليه؟ الخنزير بتاع النهارده خلص. ايه الخنزير ده؟ هو ده في خنزير جوه. تقول لي ده خنزير. بياكلوه يا احمد بص بدل اللحمه لانه فيه يعشقوه. المشكلة بيحطوه على الزيت، يعملوا بيه زيت ويعملوا بيه حاجات كتير، بيعملوا بيه اكلات كتير قوي. معلم ده مظبط نفسه عشان يسوي بالليل. ريش يا عم ماجد، ريش يابا. ريش. ده اشتغل بدري اهو، حواوشي اهو يا ماجد. بس شغل اكيد. لا انا بحب الاكل. عارف ده فين؟ هتفكر؟ تفكر؟ معايا الشنطة كلها. لا اعمل ليه كوكتيل ماشي؟ ايه لا اعمل ليه كوكتيل. يا ابني لسه الشرطة بتاعتنا ما اشتغلتش. يلا يا عم اهو ما اخضر اهو. حاسب يا ماجد. حاسب ايه بقول لك اخضر. بص بنات وولاد وكبار وصغيرين كله سايق وشغال. ممكن ده رخيص. فرخة بيضة. سجاير. خمرة. يا نهار اسود. البيضة طبق البيضة. ده خمرة يا عم ماجد. يلا يا عم. ده احنا دخلنا محل خمرة نجيب عيش يا عم ماجد. يلا يابا. يلا حبيبي. انت دوقتها عشان تعرف انها خمرة ولا يا عم باين عليها. باين في الشكل. كان عمل ايه؟ ده عمل ايه؟